شو نسيت انك بعت اخر كرسي اليوم؟ اي قوم عود على الكنباية يلي بعتها امبارح. شريف افندي، شو طرشت؟ ما ترد. شريف افندي، ايه ايه شريف افندي، انت غني بالشرف، بيع شقفة منه واشتري فرشة للولاد. بس لا، خليك مهذب، بعد كل شي حتى عائلتك تاكل. باقي من عفش البيت الشرف، بس بيعه بيعه بيعه. سامعة يا ماما؟ خلو بيكلم نفسه. خلاص. السرير انكسر شريف افندي، حتنام على الواقف؟ إذا ما كنت ديب تاكلك الدياب. حقك ما حدا بيعطيك إياه، لازم تخلصه بإيدك. الشرف له حدود، يا بتموت من الجوع على حدود الشرف. اختار، يا غالب يا مغلوب، يا سارق يا مسروق، يا قاتل يا مقتول.